في ظاهره بدات ان هي تنتشر خلال الفتره الاخيره، وانا بصراحه ما كنتش مركز مع الموضوع، او بمعنى اصح ما كنتش اعرف الموضوع بشكل كبير، ولما بدات ان انا اركز معاه لقيت الموضوع فعلا منتشر بشكل كبير جدا على جميع وسائل التواصل الاجتماعي زي التيك توك، الفيسبوك، الانستجرام، وحتى منصه اليوتيوب. ايه الظاهره دي؟ بكل بساطه انا لقيت احد المشاهدين من كام يوم باعت لي رساله على احد منصات التواصل الاجتماعي بتاعتي ان هو في قناه شافها على منصه اليوتيوب، والقناه دي عامله اغاني قرانيه. لما بدات ان انا ادخل وابص على الموضوع لقيت ان القنوات كتيره جدا محرفه القران الكريم، وبدات ان هم كمان يضيفوا للقران الكريم موسيقى، او يضيفوا للقران الكريم يعملوه مثلا على هيئه راب، او يعملوا القران الكريم على هيئه اغنيه. وطبعا مفيش اي دين من الاديان السماويه يسمح بحاجه شبه كده، سواء انت مسلم او انت قبطي، ما ينفعش ان انت تسمح ان حد يعمل كده في الدين بتاعك ايا من كان، لان دي انتهاك حرمه الدين، وده طبعا ما ينفعش اطلاقا ان هو يبقى موجود. ولو احنا كمشاهدين او كمنشئين محتوى سيبنا القنوات دي، الموضوع هينتشر بشكل متخلف جدا، وهنسمح للقنوات دي ان هم يكبروا. وعلى فكره كل القنوات اللي موجوده قدام حضراتكم دي كان في قنوات كتيره جدا خلال الفتره اللي فاتت، وحرفيا قنوات عدد المشتركين بتوعها زاد جدا، ولكن القنوات دي اتقفلت. وانا هنا من واجبي كمنشئ محتوى تعليمي ان انا اعرفك ازاي ان انت تبلغ على القناه دي عشان تحمي الدين بتاعك ايا من كان هو الدين بتاعك ايه، عشان ما تديش الفرصه او تدي الظاهره دي ان هي تنتشر، لان حرفيا بداوا ان هم ينتشروا بشكل كبير جدا. تعالى هنا كده، انا جيت مثلا دخلت على القناه دي، انا عايز اعمل ابلاغ في القناه دي. اعمل ابلاغ في القناه دي ازاي؟ او ازاي ان انا ابلغ على القناه دي، سواء انا عندي قناه على اليوتيوب او بمعنى اصح انا ما عنديش قناه على اليوتيوب. يعني معنى كده ان انا كمشاهد ممكن ان انا ابلغ عنها، مفيش اي مشكله خالص. تقدر ان انت حتى لو ما عندكش قناه على اليوتيوب تبدا ان انت تبلغ عن القناه دي. وحتى لو انت عندك قناه على اليوتيوب وعايز تبلغ على القناه دي، الابلاغ اللي انا هقول لك ان انت تعمله النهارده عشان تقدر ان انت تقفل القناه دي، او نقدر ان احنا بمعنى اصح نتحد كده كلنا مع بعضنا سواء مشاهدين او منشئين محتوى، وان احنا نبلغ عن القنوات دي. دي صيغه ما فيهاش اي ضرر اطلاقا، سواء انت عليك انت كمشاهد او انت عليك كمنشئ محتوى، او بمعنى اصح لو عندك قناه على اليوتيوب انت بتدخل على القناه بكل بساطه، بغض النظر طبعا عن القرف اللي موجود في القناه مش هتكلم عنه. هتيجي هنا هتضغط على كلمه المزيد، هيدخلك على قسم اللمحه بتاعه القناه. طبعا دي قناه 49 مشترك، في قنوات زي ما قلت من شويه بداوا يوصلوا حرفيا لالاف المشتركين وما اعرفش ازاي. هنا تاريخ الانضمام 16/8/2024. هنيجي هنا هنعمل الابلاغ عن المستخدم، بنضغط عليها بالشكل ده بيطلع لنا القائمه دي. القائمه دي هنعمل هنا تحت كده الابلاغ عن المستخدم، هننزل عليها وهنضغط عليها بالشكل ده هيطلع لنا القائمه دي الابلاغ عن المستخدم. ما المشكله؟ مضايقات وتنمر عبر الانترنت، الخصوصيه، انتحال الهويه، تهديدات عنيفه، تعريض الاطفال للخطر، كلام يحض على الكراهيه ضد مجموعه محميه، محتوى غير مرغوب فيه وعمليات خداع، غير ذلك. انا هنا هنختار كلام يحض على الكراهيه ضد مجموعه محميه، لان القنوات اللي من النوع ده حرفيا بتبقى حملات ممنهجه ضد الدين الاسلامي او اي دين من الاديان السماويه. بتيجي هنا كده بتضغط على كلام يحض على الكراهيه ضد مجموعه محميه وبتضغط عليها، وبعد كده بتضغط على التالي. بعد كده هنا بيطلع لك الفيديوهات، بتختار كل الفيديوهات بتاعه القناه، لان كل الفيديوهات دي طبعا بتنتهك ارشادات المنتدى وبتنتهك حرمه الدين. وطبعا من ضمن ارشادات المنتدى عدم الاساءه لاي دين من الاديان السماويه. بعد ما بتضغط هنا على كل الفيديوهات او بتحدد كل الفيديوهات بتضغط على كلمه التالي. بعد ما بتضغط على كلمه التالي بيقول لك هنا ملاحظات اضافيه. بعد كده بعد ما بتضغط على كلمه التالي بيقول لك هنا ملاحظات اضافيه. هنا في الملاحظات الاضافيه في صيغه انا هكون كاتبها لك، الصيغه دي انا هسيبها لك في اول تعليق مثبت. الصيغه دي بتقول: اود الابلاغ عن قناه على اليوتيوب تقوم بنشر محتوى مسيء للدين الاسلامي، وتتضمن هذه القناه مقاطع فيديو يتم فيها تحويل ايات من القران الكريم الى اغاني وموسيقى، مما يشكل اساءه واضحه لقدسيه النصوص الدينيه والعقيده المسلمين. ان القران الكريم يعتبر نصا مقدسا لا يجب التعامل معه بطريقه تخالف التعاليم الاسلاميه. هتاخد اللي انا كنت سايبه لك في اول تعليق مثبت، هتاخده كده كوبي بمعنى اصح وهتحطه هنا بيست في المعلومات او الملاحظات الاضافيه، وبتعمل كده كلمه ارسال او بتضغط على كلمه ارسال. هنا بيقول لك طبعا: شكرا، لقد تلقينا بلاغك وسنزيل هذا المحتوى اذا تبين لنا انه يخالف ارشادات المنتدى. بعد كده بنضغط على كلمه حسنا. حد دلوقتي هيجي هيسالني هيقول لي: طب ما ممكن القناه دي او القناه مثلا لما تيجي تتقفل؟ طبعا هي مجموعه كبيره جدا من القنوات اللي بتعمل القرف ده اتقفلت خلال الفتره الاخيره، وكان حرفيا عندهم عدد مشتركين كبير جدا. فلما حد دلوقتي يجي يسالني هيقول لي: طب ما ممكن بكل بساطه ان القناه دي لو اتقفلت، او بمعنى اصح اللي عامل القناه دي ما هو ممكن جدا ان هو يعمل قناه ثانيه. بس خليني اقول لك على حاجه، ان بعد تحديثات اليوتيوب الاخيره ان لو في اي قناه اتقفلت بسبب ارشادات المنتدى مش مسموح لنفس الشخص ان هو يعمل قناه ثانيه من نفس الاي بي بتاعه، او يعمل قناه ثانيه من نفس الجهاز اللي هو كان عامل منه القناه بتاعته دي. فلازم
من فضلكم انت كمنشئ محتوى او انت كمشاهد لازم ان انت تبلغ على القنوات دي، لان القنوات دي ما ينفعش ان هي تكون موجوده باي حال من الاحوال حفاظا على الدين. احنا دلوقتي ما بنتكلمش على دين معين، احنا بنتكلم على جميع الاديان، لان الشخص اللي عمل كده في القران الكريم يقدر ان هو كمان يعمل كده في الدين المسيحي او في اي دين ايا من كان هو المسمى بتاعه ايه. فما تسمحش للدين بتاعك ان هو يتهان بالمنظر ده، عشان حرفيا الظاهره دي لو انتشرت او بقت موجوده بشكل كبير الموضوع هيشكل خطر كبير جدا على الاديان. فعايزك دلوقتي ان انت تعمل ابلاغ من كل الحسابات اللي موجوده عندك في البيت لاي قناه تشوفها من النوع ده. عايزك ان انت تعمل ابلاغ وتبعت لاصحابك وتبعت لقرايبك وتبعت لاي حد انت تعرفه، تبعت له الفيديو اللي انت بتشوفه دلوقتي، وتبعت له كمان الصيغه اللي انا هكون سايبها لك تحت في اول تعليق مثبت، عشان نقدر ان احنا نحد من القنوات دي. واليوتيوب حرفيا بيبدا ان هو ياخد باله ان القناه فعلا بتنتهك ارشادات المنتدى او بتسيء للدين لما بيلاقي عدد كبير جدا من الابلاغات موجود. فلازم ان احنا نتحد كلنا مع بعضينا، ولازم ان احنا نبلغ على القنوات دي عشان ما نسمحش ليها بالانتشار بشكل اكبر من كده، لان الموضوع حرفيا بقى مستفز وبقى قمه في قله الادب وقمه في السفاله والوساخه. انا اسف. وايا كان الشخص اللي عمل كده انا من وجهه نظري ان هو لا يمت لاي دين من الاديان السماويه باي صله، يعني ده اصلا ملوش ولا مله ولا دين. فمن فضل حضراتكم لازم ان انتوا تعملوا كده لو شفتوا القنوات اللي من النوع ده عشان ما نسمحش ليها بالانتشار. الفيديو ده من فضلك انا عايزك ان انت تعمل له شير باكبر قدر ممكن عشان غيرك يقدر ان هو يعرف طريقه الابلاغ عن القنوات دي، وعشان نقدر نحد من الظاهره دي. لايك وشيرك وسبسكرايبك، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.